الله الرحمن الرحيم. نحن هنا متواجدون في منطقة رمزية لها رمزية كبيرة، ألا وهي مكان استشهاد أو سقوط أول شهيد في أحداث 8 ماي 1945. هذا الشهيد هو شعل بوزيد. شعل بوزيد كان ضمن الصفوف الأولى للتظاهرة أو المظاهرات التي كانت تدعو إلى الحرية والاستقلال، لأنه أرفع العلم الوطني. أطلقت عليه رصاصات الغدر من طرف الجيش الفرنسي، فسقط شهيدا، فاعتبر أول شهيد يسقط، وبالإضافة أنه ينتمي إلى الكشافة الإسلامية الجزائرية. هذه الرمزية خلدت في هذا المجسم ليرمز إلى المكان الذي سقط فيه ولرمزية الأحداث المتعلقة بأحداث 8 ماي. التظاهرة أو المظاهرات انطلقت من مسجد أبي ذر الغفاري اللي راهو قدامنا هنا بهذا، وصلت مشات المظاهرات إلى غاية هذا المكان، فبدأت المجازر من طرف المستدمر الفرنسي، فسقط شهداء، والعدد كما هو معروف أكثر من 45,000 شهيد سقطوا في أحداث 8 ماي 1945. وهذه الوقفة وهذه الرمزية هذه جاءت في إطار الاحتفالات الرسمية لمظاهرات 8 ماي 1945 من طرف قافلة الذاكرة التابعة لمديرية الشباب والرياضة والترفيه لولاية العاصمة، اللي نرحبوا بهم احنا كممثلين ولاية سطيف، نرحبوا بهم في هذا المكان. وهذه القافلة تندرج في إطار المحافظة والتعريف بالتاريخ، التاريخ العريق للجزائر وللثورة الجزائرية ولتضحية هذا البلد العظيم الذي ضحى بالغالي والنفيس من أجل الحرية والاستقلال. نتمنى رسالة إلى الجيل اللي هم أنتم شباب اليوم، شباب الغد أو رجال الغد، أن نحافظوا على الوطن هذا بكل ما أوتينا من قوة، إضافة إلى أنه راح نزوروا مناطق تاريخية أخرى بما فيها متحف المجاهد وبعض الآثار والمناطق التاريخية التي تزخر بها ولاية سطيف. شكرا ومرحبا بكم اليوم وغدوة وفي أي مكان. فيها